ماذا تبقى من بلاد الأنبياء؟ ماذا تبقى من بلاد الأنبياء؟ لا شيء غير النجمة السوداء ترتع في السماء، لا شيء غير مواكب القتلى وأنات النساء، لا شيء غير سيوف داعش التي غرست سهام الموت في الغبراء، لا شيء غير دماء آل البيت ما زالت تحاصر كربلاء. فالكون تابوت وعين الشمس مشنقة وتاريخ العروبة سيف بطش أو دماء. ماذا تبقى من بلاد الأنبياء؟ 50 عاماً والحناجر تملأ الدنيا ضجيجا ثم تبتلع الهواء، 50 عاماً والفوارس تحت أقدام الخيول تئن في كمد وتصرخ في استياء، 50 عاماً في المزاد وكل جلاد يحدق في الغنيمة ثم ينهب ما يشاء، 50 عاماً والزمان يدور في سأم بنا، فإذا تعصرت الخطى عدنا نهرول كالقطيع إلى الوراء، 50 عاماً نشرب الأنخاب من زمن الهزائم، نغرق الدنيا دموعاً بالتعازي والرساء، حتى السماء الآن تغلق بابها سائم الدعاء العاجزين، وهل ترى يجدي مع السفه الدعاء؟ ماذا تبقى من بلاد الأنبياء؟ أترى رأيتم كيف بدلت الخيول صهيلها في مهرجان العجز واختنقت بنوبات البكاء؟ أترى رأيتم كيف تحترف الشعوب الموتى؟ كيف تذوب عشقاً في الفناء؟ أطفالنا في كل صبح يرسمون على جدار العمر خيل لا تجيء وطيف قنديل تناثر في الفضاء، والنجمة السوداء ترتع فوق أشلاء الصليب تغوص في دم المآذن، تسرق الضحكات من عين الصغار الأبرياء. ماذا تبقى من بلاد الأنبياء؟ ما بين أوسلو والولائم والموائد والتهاني والغناء، ماتت فلسطين الحزينة، فاجمعوا الأبناء حول رفاتها وابكوا كما تبكي النساء، خلعوا ثياب القدس، ألقوا سرها المكنون في قلب العراء، قاموا عليها كالقطيع، ترنح الجسد الهزيل، تلوست بالدم أرض الجنة العذراء، كانت تحدق في المائد والسكارى حولها يتمايلون بنشوة ويقبلون النجمة السوداء، نشروا على الشاشات نعيا داميا، وعلى الرفات تعانق الأبناء والأعداء وتقبلوا فيها العزاء، وأمامها اختلفت وجوه الناس، صاروا في ملامحهم سواء، ماتت بأيدي العابثين مدينة الشهداء. ماذا تبقى من بلاد الأنبياء؟ في حانة التطبيع يسكر 1000 دجال، وبين كؤوسهم تنهار أوطان وتسقط كبرياء،
لم يتركوا السمسار يعبس في الخفاء، حملوه بين الناس في البارات في الطرقات في الشاشات في الأوكار في دور العبادة في قبور الأولياء، يتسللون على دروب العار ينكفئون في صخب المزاد ويرفعون الراية البيضاء. ماذا سيبقى من نواقيس النفاق سوى المهانة والرياء؟ ماذا سيبقى من سيوف القهر والزمن المدنس بالخطايا غير ألوان البلاء؟ ماذا سيبقى من شعوب لم تعد أبدا تفرق بين بيت للصلاة وبين وكر للبغاء؟ النجمة السوداء ألقت نارها فوق النخيل فغاب ضوء الشمس، جف العشب واختنقت عيون الماء. ماذا تبقى من بلاد الأنبياء؟ ماتت من الصمت الطويل خيولنا الخرساء، وعلى بقايا مجدها المصلوب ترتع نجمة سوداء. فالعجز يحصد بالردى أشجارنا الخضراء، لا شيء يبدو الآن بين ربوعنا غير الشتات وفرقة الأبناء. والدهر يرسم صورة العجز المهين لأمة خرجت من التاريخ واندفعت تهرول كالقطيع إلى حمى الأعداء. في عينها اختلطت دماء الناس والأيام والأشياء، سكنت كهوف الضعف واسترخت على الأوهام، ما عادت ترى الموتى من الأحياء. كهانها يترنحون على دروب العجز ينتفضون بين اليأس والأعياء. ماذا تبقى من بلاد الأنبياء؟ ماذا تبقى من بلاد الأنبياء؟ من أي تاريخ سنبدأ بعد أن ضاقت بنا الأيام وانطفأ الرجاء؟ يا ليلة الإسراء عودي بالضياء. يتسلل الضوء العنيد من البقيع إلى رواب القدس، تنطلق المآذن بالنداء، ويطل وجه محمد يسري به الرحمن نورا في السماء. الله أكبر من زمان العجز من وهن القلوب وسكرة الضعفاء. الله أكبر من سيوف خانها غدر الرفاق وخصة الأبناء. جلباب مريم لم يزل فوق الخليل يضيء في الظلماء. في المهد يسري صوت عيسى، في المهد يسري صوت عيسى في ربوع القدس نهرا من نقاء. يا ليلة الإسراء عودي بالضياء، هزي بجذع النخلة العذراء. يا الصاقة الأمل الوليد على ربوع القدس، تنتفض المآزن يبعث الشهداء. تتدفق الأنهار تشتعل الحرائق، تستغيث الأرض تهدر ثورة الشرفاء. يا ليلة الإسراء عودي بالضياء، هزي بجذع النخلة العذراء. رغم اختناق الضوء في عيني ورغم الموت والأشلاء، ما زلت أحلم أن أرى قبل الرحيل رماد طاغية تناثر في الفضاء. ما زلت أحلم أن أرى فوق المشانق وجه جلاد قبيح الوجه تصفعه السماء. ما زلت أحلم أن أرى الأطفال يقتسمون قرص الشمس، يختبئون كالأزهار في دفء الشتاء. ما زلت أحلم أن أرى وطناً
يعانق صرختي ويثور في شمم ويرفض في إباء. ما زلت أحلم أن أرى في القدس يوما صوت قداس يعانق ليلة الإسراء ويطل وجه الله ويطل وجه الله بين ربوعنا وتعود أرض الأنبياء.